عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم العظات القرآنية. هذه الحلقة رقم 917، ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، وفي محور الظلم، وخصوصا موضوع المال. الحديث عن أموال الأمويين حديث يطول، لكن العباسيين هم الذين ورثوا الأمويين، ورثوا ثروات الأمويين وقتلوا معظم الأمويين. فاحنا هنقفز كده قفزة سريعة من عثمان إلى العباسيين، وهناخد فكرة في هذه الحلقة 917 عن الإسراف في المال في جمعه وتبذيره من الناس اللي هم حول الخليفة، البلع حول الخليفة. وهنتذكر قوله سبحانه وتعالى في الآية 5 من سورة النساء: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. يعني لما يكون واحد يتيم، عيل يتيم وبلغ الحلم، ومن حقه يعني أن يأخذ ماله أو تركته ليتصرف فيها، لابد أن يعقد له اختبار لتثبت كفاءته، لإثبات كفاءته. فإن ظهرت كفاءته يعني أصبح متصرفا في ماله. إن لم تثبت كفاءته فالمال هو مال المجتمع ويقام عليه وصي يعني ويعطيه نفقته. وربنا قال: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. ده حتى فيما يخص مال اليتيم، مال بتاع شخص. ما بالك بقى واحد خليفة بياخد كل أموال الناس بالظلم وبالعسف، وبعدين ينفقها ببذخ وبثراء. يأخذ أموال الغلابة، يمص دم وعرق الفلاحين والصناع من البلاد المفتوحة أو البلاد التي يعني رزقت بسلطته، ويبعثرها على المحيطين به. فبتلاقي المحيطين بالخليفة بياخدوا أموال بالمصر كده بالهبل، والأموال دي طبعا جاية منين؟ جاية من الناس الغلابة. الناس اللي هم يعني يؤتون بالأموال للخليفة مش عليهم رقيب. يعني هو ما فيش في بقى جهاز مركزي للمحاسبات، انت خدت ايه، جبت ازاي، عملت ايه. لا، هو بيجمع المال بالعسف وبالظلم، وبمال قد كده ياخد منه شوية له هو ويودي للخليفة الباقي، والخليفة بقى ياخد شوية ويبعتر على الناس اللي حواليه شوية تاني. يبقى هي فيش ظلم اكتر من كده يعني في الموضوع ده. يعني في احداث 205 تقول الرواية: مات نائب مصر السري ابن الحكم ونائب السند يعني الهند داود بن يزيد، فولي مكانه بشر بن أبو داود على أن يحمل إليه في كل سنة ألف درهم. يعني الخليفة ولا بشر بن داود على الهند مقابل أن هو كل سنة يدفع 1,000,000 درهم. يعني بقى هو يستخدم قوته في أن هو يجبي كم مليون، لكن يدفع منه بس للخليفة 1,000,000 واحد. بيجمع الفلوس ازاي؟ ده مش شغل الخليفة، اهم شيء ان هو يدفع ايه؟ 1,000,000. شغل بقى مافيا. في واحد مشهور جدا من بتوع الحديث اسمه ابن معين. ابوه معين ده كان موظفا على خراج الري، يعني منطقة في فارس. فلما مات الأستاذ معين ده خلف لابنه 1,000 درهم و50,000 درهم. يعني ده واحد موظف، وموظف في الجباية في يعني في التاكسز، يعني في الضرائب. ساب 1,500,000، 1,050,000 درهم، 1,050,000 درهم. المعتصم، الخليفة المعتصم ربى مولى له اسمه الإفشين، وبعدين بيقول لك أنفق الخليفة المعتصم على غلامه الإفشين 1,000 دينار، 1,000,000 دينار. وفي الآخر الإفشين ده خان الخليفة بتاعه،
بس بعد أن أعطاه المعتصم 1,000,000 دينار أخرى. يعني أنفق في تعليمه 1,000,000 دينار، وجه المعتصم اداله 1,000,000 تاني، والأستاذ الإفشين طلع واد جدع قوي، فيعني ثار على الخليفة والخليفة قتله. الخليفة المتوكل أنفق 100,000,000 درهم على 2 فقط من خدمه. في عهد الخليفة الواثق اللي هو أخو المتوكل، اللي هو قبل المتوكل، الخليفة الواثق غضب على بعض الموظفين، فصادر منهم 229 سنة 229 حوالي 2,000,000 دينار. هو كان الخليفة ساعات بقى عارف الناس اللي حواليه حرامية، الناس الموظفين، فيصادر اللي معاهم. فصادر بعض الموظفين هو الخليفة الواثق، فخد منهم 2,000,000 دولار سنة 229. سنة 255 أم الخليفة المعتز كان اسمها قبيحة، سنتعرض لها فيما بعد. كانت تخبئ في سرداب أموالا المسروقة مخبأة في أجودة، وقدرها 1,000,000 دينار، بالإضافة إلى جوهر قيمتها مليون، يعني 2,000,000 دينار. وفي واحدة تانية اسمها أم محمد ابن الخليفة الواثق، كانت تنفق 10,000,000 درهم على جواريها وخدمها والمتصلين بها. الست أم محمد اللي هي بنت الخليفة الواثق بتنفق سنويا 10,000,000 درهم على الناس اللي حواليها. يا حلول. في واحدة اسمها القهرمانة، ديت توفيت 299، وبرضه هنتعرض لها فيما بعد. غضب عليها المقتدر واخذ ما عندها من المال، فكان عندها مال عظيم اعطت منه شخصين 200,000 دينار عينا غير الهدايا. وبعدين يعني مرضت وتوفيت في ذي القعدة. و يعني شوف بقى حتة واحدة قهرمانة، الخليفة خد اللي عندها، بس هي كانت قبل كده أعطت شخصين 200,000 دينار عينا، يعني فلوس ذهب غير الهدايا. لما نيجي لواحد بقى زي الفضل بن يحيى البرمكي، اللي هو يعني رشيد طبعا أوصل البرامكة إلى نفوذ كبير، وبعدين غضب عليهم وقتل جعفر البرمكي، وسجن الفضل أخوه، وسجن يحيى البرمكي اللي هو أبوهم. الفضل ده كان مشهور بقى بالكرم، طبعا بيذكروا الحاجات ديت ميزة للناس، إن فلان كان كريم وكان بدي ما حدش سأل الفلوس دي جت منين. الفلوس دي جت منين أصلا؟ ما هي جت من عرق ودماء الغلابة، أجدادنا الغلابة الذين كان أحدهم يعني يعمل والصوت فوق رأسه، يعني يكد في إنتاج الخير للغير. فعن أجل هذا بقى الأستاذ الفضل بن يحيى كان عنده بقى أموال كتيرة جدا، وكان راجل كريم. وهب الفضل ابن يحيى البرمكي للطباخ بتاعه يعني 100,000 درهم. يا بختك يا طباخ. وعلي بن الجهم بيحكي عن أبوه إنه كان أبوه في ضيقة، ومش عنده بقى إلا حتة دابة وعنده خدام. وبعدين المهم راح إلى يحيى عشان خاطر يشحت منه يعني. فإذا قبل الفضل بن يحيى فمشي معاه، قال له إيه؟ قال والله أنا يعني تعبان وبتاع. فبعث له ب30,000 درهم و10,000 درهم على طول كده. واحد تاني اسمه عبد الله بن الحسين العلوي من العلويين، واتيته الفضل بن يحيى فاجلسني معه وكرمنا فكلمته في ديني. المهم قال له دينك كام؟ قال 300,000 درهم. روح البيت لقيت 300,000 درهم موجودين عنده في البيت. بتأتي الأنباء طبعا من مصر المحروسة التي أحملها جرحا نازفا في قلبي،
السفه بقى في تبذير الاموال بين الضباط، بين الضابط الكبير الحاكم والضباط اللي حواليه. يعني اذا كان ربنا سبحانه وتعالى قال وما اصابكم من مصيبه فبما كسبت ايديكم ويعفو عن كثير. واذا كان ربنا سبحانه وتعالى قال الم تر الذين بدلوا نعمه الله كفرا وحلوا قومهم دار البوار. حين اتذكر هذا وحين اتذكر ما حدث في تاريخ المسلمين أخشى مما قد سيحدث في مصر، وخصوصا بقى الصراع بقى بين المستبد والإخوان. وتعجبون من سقم صحتي هي العجب. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم العزاز القرآني في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.